أزول فلاون حبيباتي، مساء الخير، مساء النور. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، صحة جيدة يا رب. بسم الله، نبداو على بركة الله. اليوم ندير واحد الحلوة هايلة، حلوة اللمبوط، تجي خفيفة وبنينه وهشيشه top. تبعوه مع الاخر تشوفوا كيفاش نديروها. عندي ثلاثة حبيبات تاع بيض، قرصة ملح، شوية la vanille، نص كاس تاع سكر. اللي تحب الحلاوة دير كاس غير صباع تاع سكر. انا نقصت لها الحلاوة بالعاني باش ما تجينيش بنينه بزاف. نضيفو نص كاس تاع الزيت، نضربو حتى يذوب قبل هذاك السكر باش نضيفو هذاك نص تاع الزيت وندخلو هذاك الزيت مليح. حلوة تاع الزيت كيما تعرفوا، دخلوا كاع الزيت هذيك مليح باش ما تخرج لكمش من بعد، surtout مع هاد السخانه. هذا هو السر تاعها، حلوة تاع الطابع ولا تاع الطورنو، هذه هي السر تاعها باش تجيكم خفيفة وهشيشه هايلة. زيدوا دخلوها هكذايا وزيدوا زوج مغارف تاع لحظة. هاد اللحظة يعطي لها واحد الطراوه الداخل روعه يا البنات، تجي من الفوق تتكرمش ومن الداخل تجي طرية تهبل. تفهم فيا ما تكارا اتوالي مثلا كتتخمى اتفغد اشكيت هي قهوة حليب من العصر اتفغد تخفيفه نتا شكيت. كيما تعرفوا مع هاد السخانه والله ما نقدروا نطيبوا والو، حوايج برك هاد الخفاف اللي رانا نديرو هاد الايامات. شوفوا يا البنات، دوك ندخلوا الفرينة تدريجيا مع زوج ساشيات تاع خميره la levure chimique حتى نتحصلوا على عجينه تكون تتلاصق شوية في اليد. السر الثاني في الحلوة تاع اللمبوط ديال البنات، لازم la pâte هذيك تجروها شوية، تخلوها طرية شوية باش تجيكم سهلة كي تروحوا تدخلوها داخل هذاك اللمبوط. هذا هو السر تاعها يا البنات. تزيدوا هكذايا، شدوا شوية زيت، عاونوا يديكم هكذايا، ديروا الصباع هذاك الكبير في الزيت وبداو خرجوا باش تسهلكم العملية. هي ساهله كي ديري وحده زوج خلاص. زيدوا جبدوها شوية هكذايا وديروهم نتوما، ديروهم كيما حبيتو، صغار ولا كبار كيما حبيتو. خلوا ال four مشعول على درجه 200 درجه باش كي ديروها طيب لكم وتتحمر même temps. شدوا سنيوه يا البنات، ديروا لها papier film، اللي ما عندهاش دير شوية فرينه كيما نقول لكم دائما، الجود من الموجود، كل وحده دير واش عندها في دارها. ما تنسونيش بهذاك ال j'aime حبوباتي، هذاك ال j'aime اللي يطلع الفيديو يشوفوه بزاف الناس. شوفوا كيفاش جاوني يا البنات، تجي هايلة هذيك العجينة كي تدخلوها طرية تسهلكم العملية تم تكملوهم. دوك نزيد واحدة ولا زوج معاكم. شوفوا يا البنات، انا نحب ندير بهدايا الصغير هذا، ندير به les crèmes خير من هذاك الكبير تاع بكري. انا هذا اللي يجيني ساهل، نتوما ديروا المبوض اللي عندكم. شوفوا يا البنات، زيدوا روليوها هكذايا وجبدوا العجينة هذيك باش ما يجوكم خشان. شوفوا كي يطيح لكم شوية هكذايا ساير داير في هذاك المبوض نحوه باش تسهلكم العملية. ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا يا البنات. زيتوا المبتدئات ديروا بزوج حبات بيض حتى تتسرح يدهم وان شاء الله ينجحوا فيها. شوفوا جبدوها شوية هكذايا، اذا جاتكم طويلة نقصوا لها ديك العجينة ما كاش مشكل. شوفوا يا البنات، ان شاء الله اللي تتفرج، ان شاء الله هذيك اللي كتبت لي في les commentaires في انستغرام على حلوة المبوط ان شاء الله تشوف هذا الفيديو، قولها راني لبيت الرغبة تاعك حبيبتي. شوفوا دوك انا نزيد هذه معاكم ومن بعد نكمل هذا البلاطو نعمرو ونوريها لكم يا البنات. ما تخافوهاش كاع عيتك على خاطر هذيك العجينة هايلة. غطيو هذيك العجينة يا البنات مع هاد السخانه تمتم تشرب لكم هذيك الفرينة، تولي تشرب تجيكم صعيبة كي تروحوا تحلوها داخل هذاك المبوط. درتها طيب. شوفوا دوكا كي طابت لي كيفاش تحمرت، الله الله. شوفوا يا البنات والله ما شعلتها من الفوق، كيما قلت لكم خلوا ال four يحمى مليح مليح ودخلوها طيب. كي طيب نقصوا لها شوية وخلوها طيب بالعقل. شوفوها والله غير تذوب في الفم، مشي تقولي درناها بالزبده. شوفوا كيفاش تتفتت يا البنات، خفيفة خفيفة ريشه، جات روعه يا البنات، جات ما شاء الله مع قهوة حليب هايلة. شوفوا جات رقيقه وهشيشه خفيفة، جات هايلة. غير جربوها يا البنات، على بالي بليك تعجبكم، surtout الامهات تعجبهم بالبزاف. مع السلامة حبوباتي، في وصفه جديدة ان شاء الله. حمله قناة.